السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je me présente، سموني مراد اوديا. دار ندير les vidéos في اليوتيوب، يتبعوني بزاف les jeunes، c'est pour ça نهضر بالخف. في هذا العام اذا كتب ربي غادي نفوتو في la télévision، ce qui fait que غادي يشوفوني بزاف les vieux، c'est pour ça المخرج يقول لي ralentis باش يفهموك، بصح انا والله ماني مغالونتي. Désolé les vieux. Sujet تاع اليوم هو les vieux. الحاجة اللي قالها بالنا بها باللي les vieux و la technologie ما عندهم حتى علاقة بيناتهم، c'est normal، c'est tout à fait logique، parce que حاجة ما كبروش عليها وما كانتش في وقتهم. Par exemple تحكم كاش vieux تفهم شنو سناب شات، تافيش لك erreur. شتي هذا هو سناب شات اللي حكيت لك عليه. سناب شات. سناب شات منا عندك les messages ترسلهم، ترسل message لواحد ديرو discussion، كي يخرج من discussion يعاود يولي message يروح ما يلقاهش. يروح message. يروح. كي شغل ما بعتش message. لا، ترسل message obligé باينة بصح يقراه. كي شغل ما بعتش message. جدي سناب شات معروف بلي فيلتر كيما هاد الفيلتر، حل فمك تشوف كي يدير. كلب، رديتني كلب، ردني سبع، ردني سبع. ما كاش سبع، ما كاش. ردني زرافة. ما كاش زرافة، قلعوا هذاك الفيلتر تاع عاود عاود. الزرافة. ردني عاود، ردني عاود. ما كاش عاود جدي، ما كاش. القنفذ، ردني قنفذ، باغي نتشوك. Mais en tout cas كمان سناب شات بالنسبة لي ما عندها حتى معنى. واش ال vieux؟ لانك ما فهمتش انا pourquoi الناس عندهم un réflexe bizarre كيبغيو يطيحوا الربا. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire quoi الربا؟ كثير كان باغي يقول كاش كلمة طايحة، من كي شافوا ولادها والكاميرا راهم يصوروا في الزوج تمتم وخلطها الربا الربا. Les vieux عندهم un réflexe bizarre. Par exemple انا بويا نعقل كي كان يتفرج البولا، oui parce que ça fait longtemps ما تفرجهاش، كانت كي l'équipe تاعها اللي سيبورتيها تبغي تماركي يقول با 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 با. Bizarre بابا. من تما تفهم علاش les supporters يقولوا اتي واي واي واي. بزاف بزاف عليه شغل داوه لل futur direct، هو وين يعرف hoverboard دخل بالزليف تاعه direct للزداجه، كي ينوض ما غادي يفهم فيها والو اذا ناض. شكون نتوما؟ تيا مرتي. C'est bien dommage. Mais après c'est vrai que ما يفهموش في التكنولوجيا، mais faut pas تضرب بيهم. Les vieux c'est des gangsters. اوه اوه راهم يطيحوا كدومين. Jamais شفت واحد في دبزه يضرب بونيا يطيح هو، genre ما كنتش فاهم ال concept تاع البونيا، genre انت تضرب كيما هكا بونيا، انت تدفع la victime تاعك ماشي تندفع، tu vois. C'est vrai بنادم كي يكبر يولي يفشل ويعيا وهاد الصوالح، mais هاد l'affaire à mon avis affaire تاع مهلوسات، يعني à mon avis c'est abusé. شوف سيا يضربها وكي راه نقلب كاع، يعني هذه مهلوسات، هذه حاجة مهلوسات. والاخر كي جاي يكمل عليه ضربه إيه هو طاح، يعني باينة drogues، باينة بلي drogues. Toujours ال concept تاع الضرب مخلط عندهم كاع، هذا ال concept تاع هاد la bagarre في les films تاع الهنوده وما شفناهم، et Dieu sait que شفنا العجب في les films تاع الهنوده. ربك راحت لنا هاد العب صراحة، قسما بالله راحت لنا، شغل انت تضرب après انت تنضرب، والله لا. عباك لو كان درناها ندخلوا بها دراهم كحلين. دراهم كحلين كحلين. علاش بسبتك نتايا؟ انا لا، انا لا. Mais les vieux malgré تقال mais تلقى شي واحد هنا عندهم un bon réflexe كيما هاد السيد. السيد كي ناض ما فاهم فيها والو، بقى غير يدور كيما هكا، ما فهمش باش تبلى، بقى غير يدور، بقى غير يدور في بلاصته. الامام كي حبس من الدورات بقى غير مخلوع، je me demande هذيك القهوة عند من طاحت، imagine لو كان كاين جوارين تحتها طاحت عليهم قهوة حامية شعاله. يا خويا انا كنت حاسبها النو، قلت انا في الصيف النو دافيه هذه هي، وني نشوف الحية حمات، حيه ولا تشلفط، حاجة fraîche هكا حاجة، وهي طلعت جارنا الفوقاني كنطيب في القهوة وقاس تحت، والله لا تربحها، لا تربحها، راسي حما ومانيش عارف شنو نهضر، دوني طواليت. Et c'est وصلنا فات على فيديو، ما تنساوش تضربوا طلة في ma chaîne يوتيوب، واذا كاين كاش شيباني راه يشوف هذه الحلقة يعني ما تزعفش مني، يعني زعق parce que راني عارف même انا كان كبير غادي يجوا les jeunes هكا ويضحكوا عليا، غادي يخرجوا صوالح ما على باليش بهم، c'est pour ça ني profiter.